حر إنسان في الوجود. قاتل سفاح. حسني باشا، أنت اللي قضيت عليه بشهادتك الكذب. أنت عارف إني بريء، مش هسامحك. ربنا هيسلط عليك ضميرك علشان ينتقم منك. رايح فين؟ انت عايز تهرب من ضميرك؟ يستحيل يستحيل، انت ضميرك كان ميت وصحي وهيطردك لحد ما تموت. انت كفرت بنعمة الله، افتكرت انك بخاتم سليمان تقدر تكون اله تتصرف زي ما انت عاوز. لا لا، انت لما كنت راجل بسيط وراضي باسمتك كنت اسعد حالا من دلوقتي الف مرة، كانوا الجميع بيحبوك. بص دلوقتي حواليك، الكل بيكرهوك، الكل بيلعنوك، الكل بيقولوا عليك راجل ظالم. لا لا لا، ابعد عن الاشباح دي، انقذني من نفسي، ريحني من ضميري. ما اقدرش، ده تاني شيء ما اقدرش انفذهولك. ما اقدرش ما اقدرش ما اقدرش.